هلا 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 هلا. صباح الخير بطريقتي كالعادة. حديثنا اليوم عن الحنين. يقولون: النسيان قافلة والحنين قاطع طريق. من اخترع الحنين؟ سؤال عجيب يعني. منين جانا الحنين؟ منين نزل علينا؟ منين؟ الحنين دائما يرتبط بالغياب، والشعور بالحنين تجاه الأشياء هو دليل على إنسانيتنا. إحنا ما نزال بشر. وأنا دائما أرى بأن نحن ألوان، مجموعة من الألوان نصطبغ بالأشياء ونصبغها. حتى القطط الصغيرة، الحيوانات، إذا عشنا معها صرنا نأخذ منها وهي تأخذ منا. الأطفال يكبرون ويأخذون من الذين ربوهم. كذلك الأشخاص والأشياء. نحن ألوان، نصبغ شخصا بكلمة حلوة: صباح الخير، مساك جميل، أنا أحبك، صوتك رائع، طريقتك جميلة. أو حتى بموقف لا ينسى، وننسج ذكرى ويكون للذكرى هذه أثر باق بمرور الزمن. لكن الذكريات برغم كونها حقل جميل، مكان رائع، غرفة هادئة للاستعادة والتأمل، إلا أن الذكريات قد تكون فخ كبير. الذكريات هذه نتاج خليط لونين معا: لوني ولونك، لوني ولون الشخص الذي امتزجت به، الشيء، المكان. وهذا يعني يجعلنا مهددين بمرور الوقت. لكن أي تهديد هنا يهددنا الحنين. محمود درويش يقول أن أشد أنواع التهديد هي تهديدات الحنين، صناعة الذكريات، الاصطباغ بألوان الآخرين وبالتالي صبغهم. درويش يقول عن سيدة لم تحضر ميعادهما المتفق في المقهى، فيما قلبه ينبض منتظرا إياها، رغم أنهما كانا متفقين معا، لكنها كانت تخاف. مما تخاف؟ يقول: وربما اختلفت مع الزوج القديم على شؤون الذكريات، فأقسمت ألا ترى رجلا يهددها بصنع الذكريات. لما بسمع من بعض الرفاق خلال دردشات الحنين والذكريات القديمة والحب وكذا، استعجب من قولهم: لقد نسينا، تجاوزنا، مرت بنا الأيام. فكما قلت، محال للون صبغ واصطبغ بصدق بلون آخر أن يعود كما كان. هي كيمياء، قوانين الكون كده. يعني إذا فرضنا أنني الأحمر ومزجت بالأزرق، سأصير فورا بنفسجيا، ولن يكون هناك أي طريقة سهلة لكي أعود لأصلي. لهذا فإن فلان الذي التقى بفلانة خلال ليلة ما أو نهارية ما، وشاركها ليلها ونهارها وقهوتها، وترك عليها لمساته وأشبعها بصوته، واعتادت النوم على همساته والاستيقاظ لترى وجهه، واصطبغت بلونه. ذكريات تحاصرنا، حنين لا نعرف له سببا. وأنا في هذا البودكاست
لا أطمح أن أعطيكم أسبابا أو تفسيرا أو فلسفة حول الحنين، بالعكس، بل أريد فقط أن أدردش وأفضفض شوية معكم عني وعنكم، عن مواقفي ومواقفكم، حياتي وحياتكم، محاولا أن أجمع قدرا كبيرا من التجارب والكلام عن مفهوم الحنين، وكذلك الحنين إلى الماضي، النوستالجيا. أوه لا لا، نوستالجيا. لكن صدقوني، في كلتا الحالتين الألم موجود ودائم. دعونا نفهم، سواء افترق اللونين، يعني الحبيبين مثلا، فإن أثرهما ما يزال يصبغ الآخر. تحت المطر، قابلته في يوم، سمعت معاه الأغنية الفلانية، شاركت فيروز بالصباح، كان في عملية في اليوم الفلاني. فحين يجي أغسطس، تشرين، مارس، أبريل، بتعود الذكريات وبتخرج من صناديقها السحرية وبترجع للحياة مجددا، مثل دقات منتصف الليل اللي بيبدأ معاها السحر دائما. كذلك الذكريات، الحنين يعود يعود كأن الحكاية لم تنتهي. إحنا البشر موعودين دائما بالخسارة، نعيش ونعرف بل ونتيقن بأن هذا الشيء سيجيل يوم وسيضيع، وبأن صديقنا هذا سنفترق عنه ذات يوم، وبأن بعض الذكريات في رأسنا وبتراكم ذكريات جديدة ستنسى وتمحى، وبأن الطريق لكي نمضي فيه فلا بد أن نعطي ظهرنا لبعض الأشياء ووجهنا لأشياء أخرى. فماذا لو، وهذا موضوعنا الآن، إذا كان ما نواجهه هو ذات ما نعطي له ظهرنا؟ أقصد يا سادتي يا كرام، ماذا لو أن أيام الماضي، الأشجار، الريح، الشخص الذي شاركناه الماضي هو ذات أمامنا، يواجهنا في الحاضر؟ لعلكم لا تفهمون. طيب بصوا، حاول لكم يعني دائما، وكنت سمعت الفنان الكبير أحمد حلمي بيتكلم عن الموضوع ده، وقال إيه؟ قال الماضي يشبه كثيرا الحب. وقوعنا في الحب، تمام، هي مرحلة وقوع. يعني إيه وقوع؟ يعني مرحلة، ليست مرحلة ثبات، مرحلة سقوط، ليست مرحلة استقرار. مرحلة الوقوع في الحب هي مرحلة الدهشة والمواقف والأشياء الكثيرة المتشعبة. مرحلة عيونه تعجبني، وده هو جدع وشهم، مرحلة الاندهاش من صفات أولية. ومن ثم ندخل في مرحلة أخرى، هي مرحلة زوال هذه الدهشة، تزول الدهشة. هنا نكون قد استقرينا، خلاص رجلينا صارت ثابتة على الأرض. إذا ما بقينا على هذه الأرض ولم نرحل، فإننا قد عشقنا هذا الشخص بصدق. إذا ما رحلنا، فإما أن هذا الحب، يعني أننا عشقناه في مرحلة السقوط في الحب، مرحلة الاهتزاز هذه، ولم نعشقه في مرحلة الاستقرار. وإما أن يعني أن هناك الأرض ذاتها التي نضع قدمنا عليها هي أرض مهزوزة متشظية، علينا أن نرحل عنها. في كلتا الحالتين فإننا سنحن إلى هذه الأرض، ولدنا عليها، سقطنا عليها،
جرحنا عليها. الأرض هي أشخاص، هي أماكن، حنين حنين. الحنين بجميع أشكاله يتحول، يموت ويبعث، مثل الشمس تغرب وتشع مجددا. الحنين ليس منه هروب إلا إذا فهمناه. إذا ما فهمنا الحنين وضعناه في لفافة وقمنا بترويضه، قمنا بهدهدته، هدهدناه، طبطبنا عليه، وقتها بنكون قد وعينا جزء كبير من أنفسنا. فما قد مضى قد مضى، وما نحن فيه هو الحاضر الذي علينا أن نعيشه. وعلى هذه الأرض أم البدايات أم النهايات، على هذه الأرض ما يستحق الحياة. آدم عليه السلام يحن إلى الفردوس، فردوسه المفقود، الذي أنزلته خطيئة واحدة منه إلى الأرض. نعم، لاقت توبة، ولكن مضت أجيال وأجيال تحمل خطيئة الجد الكبير آدم، ويحنون جميعا رغم أنهم لم يروا الفردوس، ولم يروا ذاك الذي نزل منه آدم وأكل من ثماره وكلم ملائكته، الفردوس. لم يره أحفاده، ولكنهم بشكل أو بآخر يحنون له. يحنون له إذ يحنون إلى موتاهم، إذ يحنون إلى كل ما فقدوه، وعزاؤهم الوحيد أنه لم يختفي للأبد، وإنما سيرونه ذات يوم، وأن عيوبهم ستغفر، وأن الذي يختفي فإنه لم يختفي بالكامل. يحنون للفردوس حتى يطمئنوا نفسهم، يخدروا قلوبهم وعقولهم حتى لا تموت من فرط الحزن، من فرط الحزن. في الثقافة المصرية القديمة، حتى الثقافة الريفية، كان الأجداد بيخترعوا أشياء كثيرة حتى لا ينسوا أولئك الذين اختفوا، أولئك الذين غابوا، وحتى يغلبوا قوة الحنين وجسارة الحنين. فصاروا مثلا يتوهمون بأن طائر القمر يعود ليخبرهم ويغني لهم أخبارا من أخبار الذين غابوا، الأجداد والجدات والأبناء الذين ماتوا في شبابهم. كل ما لاحظته في جميع الحضارات أننا لا نريد أن ننسى، وأننا نخاف من أن نقع تحت وطأة الحنين. نرسم على الكهوف في الصحاري بأيادينا وبدماء الحيوانات، وتحت السماوات المرصعة بالنجوم نرسم ما كنا وما رأينا وما شعرنا. نقطع من الأشجار غصنا ونحول الغصن نايا، وإذا بألحان الناي تحن إلى أصلها الذي كان شجرة. الناي يفوح حنينا، يئن حنينا، يبكي يسيل حنينا. فماذا قد كنا نحن البشر؟ ومن أي أصل أتينا؟ ومن أي في هذا الكون الذي لا نشعر فيه بالراحة ولا نشعر فيه إلا بأسى كبير، أين هو الملاذ الذي علينا أن نذهب إليه وأن نأوى إليه حين نحتاج ذلك؟ أين هو الملاذ؟ أين هو المكان؟ الجنة. بعضنا لا يؤمن بالجنة، حتى بعضنا لا يؤمن بالجنة ويرى فيها سكونا مريبا، مكان فيه كل ما حرمت منه. في مرة كنت جائع، وكان مضى علي يوم ويومين ما أكلتش،
فحين أكلت وشربت وحمدت الله، فطنت إلى أن النعيم، الفردوس، ما كان ليكون فردوسا إلا لولا الإحساس بالحاجة. يعني قد يكون انطباع تقليدي، أو يعني impression طبيعي جدا، ولكن فعلا لولا أن الشيء فرغ لما أحس بامتلائه. لذلك فإني أحمد الله كثيرا على الحنين، الإحساس بالحنين، رغم أن الحنين قد يكون أحيانا نقمة وقد يكون نعمة. لكن في الحنين، وحين نكون مصابين بحمى الحنين، فإننا بكل بساطة نستعيد الذكريات بمنظور آخر، كأننا تارة نضعها أمام تلسكوب، وتارة تحت مجهر، وتارة يعني نشرحها، وتارة نحنطها، وتارة يعني ننظر لها بجميع الأشكال، ونعيد النظر للماضي كأن الماضي لم يكن صفة مستقرة، صفة ثابتة، كأن الماضي هو عالم آخر. وأتساءل أحيانا، ماذا لو رجعنا للماضي؟ أكنا سنرى الأحداث كما نراها الآن؟ أكانت الأشجار ستبدو كما هي؟ الغائبون سيبدون كما هم؟ أكنا سننظر للأشياء بذات العيون؟ وأقع في تساؤل عجيب، فأنا مصاب، وربما من أوائل المصابين بحمى الحنين. بعض الحكايا مؤلمة جدا، ولكن هذه الحكاية بالذات التي تجمع ما بين الحنين وما بين العيوب، ولذا سأخبركم بها. حكاية عن صبي ولد فتفاجأ بأن أمه مليئة بالعيوب، على الأقل من عيونه هو كانت مليئة بالعيوب. كيف؟ هقول لكم. كانت مليئة بالعيوب لأنه حين وعى عليها كانت أمه ذات عين واحدة، كان لها عين واحدة بس، وكان بيستعر أمام أصدقائه من منظرها لأنها صاحبة عين واحدة عوراء. فكان كلما جات له بسندوتشات أو جات له تناديله، كان أمام أصدقائه يعني يخجل ويدعوها لأن ترحل. في المدرسة كان يخجل منها ولا يريدها أن تزوره. وكذلك حتى إنه لما كبر قرر إنه بيسافر بس هروبا من واقعه من أمه المليئة بالعيوب. أي عيوب؟ عيب لم تختره هي، عينها العوراء. وسافر. ثم سافر، وحاولت أن تمنعه كثيرا من أن لا يسافر. ابقى هنا، ظل بجانبي، تمسكت به كثيرا، ولكنه فر بعيدا وهرب فقط من عيوبها. ومضت السنين، وتعاقبت بعد السنين سنين، والصبي الذي صار رجلا صارت له عائلة، ومن ثم نسي أمه بالكامل، حتى تفاجأ بأنها باعت أشياء كثيرة من التي كانت تملكها حتى تسافر له، تتمتع بالنظر إليه ولو حتى بعينها الواحدة، ولو حتى بما تبقى لها من محاسن، إذا كان يعتبر عينها الأخرى عيوبا. وحين وصلت قابلها بأشد المقابلات جفاء، بكل جفاء، ولم يقابلها يعني كان
يشعر تجاهها بما كان يشعر به من قبل، وخجل أمام زوجته الأجنبية وأولاده وما إلى ذلك من أمه. وبمرور الوقت أحست بمعاملته الجافية والقاسية، رغم أن زوجته والعيال يعني كانوا لطفاء، لكن أطفاله بمرور الوقت ولما شافوا أبوهم بيتعامل بهذا الشكل مع أمه يعني بدأوا يتعاملوا بنفس الشكل. أما الزوجة فتعجبت، يعني أنت ليه بتتعامل معها كده؟ لأنه كان يرى فيها عيوبا كثيرة، عينها العوراء. ومضت الأم وعادت إلى مصر. ولما عادت إلى مصر وانقطعت الأخبار، حن هو إليها. وهنا يعني هنا الحنين، ركزوا. وأرسل رسالة فلم يجد ردا، ورسالة أخرى فلم يجد ردا، حتى قرر أن يسافر ليرى سر هذا الانقطاع. فلما سافر وذهب إلى البيت، قال له صاحب البيت أن أمك قد باعت كل ما لديها ولم يعد هذا البيت لها، ولكنها تسكن في الحارة الفلانية. فذهب، فقال له صاحب البيت الآخر بأن أمه قد ماتت، وتركت فيما تركت رسالة صغيرة. وهذه الرسالة الأم لم تكن واثقة حتى بأنها ستصل، لأنها كانت تعلم بأن قسوة ابنها ستظل طويلا، ولكن وصلت الرسالة وقرأ فيها التالي: يا بني، أعلم بأنك تخجل مني، وأنك تخجل من عيني العوراء، من عين مصابة، ولكن أنت سعدي وفرحتي في هذه الدنيا. حين كنت صغيرا وقعت في حادثة وفقدت فيها عينك، ولم يكن هنالك من يعطيك عين، فأخبرت الطبيب بأني سأعطيك عيني اليمنى، وأن يترك لي اليسرى حتى أراك بها، وأن يترك لي اليسرى حتى أراك بها. فإذا كان العيب سيعد بهذا الشكل، فما أحلى هذه العيوب، ما أحلى هذه العيوب فعلا. يعني ما أريد قوله من هذه الحكاية، قد تكون بعض العيوب لإنقاذ التي نراها، الأشياء التي نراها عيوبا هي فقط إنقاذنا من أشياء كنا سنقع فيها، مواقف. وهنا لا ينفع الحنين. تركنا شخصا لأجل عيوبه وصرنا نحن له بعد انقضاء الزمن ورحيله، حتى لم يعد هناك إمكانية للرجوع. وحتى لا أطيل عليكم، فإن الحنين ليس جرما. حتى أنا عندي حنين لأسماء مفقودة، وها أنا في الشتاء أعد الأسامي. عديت الأسامي ومحيت الأسامي، ونادي يا عيني إذا رح فيك تنامي تنامي. عديت الأسامي ومحيت الأسامي، ونادي يا عيني إذا رح فيك تنامي تنامي. بعدها الحنين من خلف الحنين، بالدمع يغرقني أسامي المنسين. لا أعرف لمين، ما بعرف لمين. أنا عندي حنين
يصير يمشي